اذا عندك شوية مرقاز لازم تجربي به اشهر ساندويتش مرقاز تاع باتنا، يجي مشمخ ب la sauce مع شوية فريت فيه خبز يقرمش، ما تقدروش تتخيلوا شحال بنين. في قدره تكون واسعة تحطي كمية من المرقاز، انا درت نص كيلو وخليته يتقلى، ومن جهة قطعت حبه بصل مربعات صغيرة مع نص حبه فلفل حار، اذا تحبوه حار بزاف ديروا حبه كاملة. نخليهم بجهة ونروح نقشر البطاطا تاعي باش نقليها، نقطعها عادي ونسخن الزيت ونحطها تتقلى، ونرجع للمرقاز تاعي اللي كان تقلى نحيه، وفي نفس la sauce وليدام اللي طلقهم المرقاز نقلي البصل والفلفل حتى يتعسلوا. نرجع للمرقاز تاعي نقطعو كيما راكم تشوفوا، وكي ذبال البصل نزيد عليه مغرف كبيرة من la tomate concentrée تاع ازدهار اللي تجي مضاعفه التركيز، هكا راح تخلي la sauce تاعي خاثره وبنينه. نتبل بالكمون، الملح، فلفل الكحل والبابريكا الحارة، ونمرق بشوية ماء ونخليها تتجمر. وبعد ما تخثر شوية نزيد لها هذاك المرقاز ونخليهم يتجمروا مع بعضهم حتى تعقد كيما راكم تشوفوا. والبطاطا كانت تقلات، نجيب خبز يكون يقرمش وسخون ونحط فيه الهريسه، نعمرو بالهريسه باش يجي حار. انا درت تاع ازدهار، زدت حطيت البطاطا، حطيت المرقاز وعمرته ب la sauce. وباش يكون باتني 100% نغطس الراس تاعو في هذاك ليدام، وهكا كنت درت ابن ساندويتش مرقاز. لازم تجربوه parce que ما يتراطاش. وهذا ما كان.